الصورد طبعا على وزن رطب، صورد رطب على وزن رطب. طبعا طائر هذا رأسه كبير، منقاره أيضا ضخم وملون أيضا، يعني قيل بأن نصفه أبيض ونصفه أسود. قالوا بأن هذا الطائر سبب نهي النبي عليه الصلاة والسلام عن قتله لأن العرب كانت تتشاءم به، فأراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يقتلع هذه العقيدة الفاسدة بإبقاء هذا الطير، أنه لا يملك ضرا ولا نفعا. وقيل بأن هذا الطير لما منع النبي عليه الصلاة والسلام من قتله لأن فيه منافع، منها أنه يقضي على الحشرات المؤذية والضارة، وكذلك يصيد بعض العصافير الصغيرة التي تفسد الزرع، والله تعالى أعلم. إذن هذا ضابط مهم، أن كل ما نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن قتله حرم أكله.